اقول المن تشتكي العربان كون شويخه مخربط. يعني ما ادري والله، انا هسه هاي ما طب براسي، يعني مدرب صغيرون، انت ريال ايش كبرك وعبرت ال70 وما ادري، يعني انا اعلمك انت تعلمني. يعني فريق ما ادري متعادل واحنا نريد نموت، اطلع لك مهاجم وتدخل مدافع، والنوبه منهم دخل علينا روبرتو كارلوس، اشو هو قلب راسه كانه مقوار، قبل يومين طلع هدفين سفر علينا. تحكي صدق انت؟ اكو واحد ممسك علينا، اكو عقل براسك انت ما تقول لي. وادري انت هاي شنو مال فينيسيوس مخلي المنفذ الاول للركلات. عم تحكي صدق انت؟ فينيسيوس انا على ابويا بتطلع علينا، يا ابو اليابا علينا، ولك فرخ جاي ينافس على صدارة الهدافين مبابي، تروح تركض على الطوبه تاخذها مني. شنو لا لعب عدل لا ركض عدل، انا على ابو البرازيل يا ابو كل كبير بيها، يا ابو اللي يحكي بيها بعد. عمي يا طوبة يا فينيسيوس، لا فينيسيوس بخير، لا اندريك بخير، لا رودريجو بخير. هسه رودريجو بمجال تقدر تحاكي ريال فاهم ودارس، اللي ذولا ماكو لابقين لليوتيوب. وانت فاسكس وعلي لو بيدي الا خليك بس تكض الاجهزة، وهم حرام عليك تكض الاجهزة مالتنا. عمي شنو تحجون صدق انت؟ روديجر اسمه ها كبره، ادري 400 ركنيه، لا هدفها لا وحده لا هاي، وقاضيها يركض ورا العالم رجلي اثنين يمين. عمي شوفوا لنا حل، شوفوا لنا شارة، ورانا دوري ابطال، ورانا كلاسيكو، ورانا دهر. جيبوا لنا حارس حتى لو من السوق بلا ينزلوه ما يخالف. هلا بالطوبه يا ابو اللي يحكي بيها بعد. عم مليني.